Zapping 9 مساء. نبداو بالطرح اللي جمع نهار الجمعة الأخوين شوقي، عفوا، الأخوين الشابي على القناتين الشقيقتين لاستقطاب أكثر عدد من المشاهدين. ام انتحرت حرقا. ما تعرفش امك كيفاش توفات؟ ما عرفش امي كيفاش. بالرصاص، بسكينه، بخنقه؟ بو ارتكب جريمة قتل فظيعه. الطريقة اللي قتل بها. قال لك اني دخلت لقيت بالا، هزيتها وقتلتها، هزيتها وضربتها، طاحت ماتت، فهمت؟ طفله تعرضت الى عملية اغتصاب من اقرب الناس ليها، ثلاثه. ثم مات المنتج والمخرج، وحينما عرض هذا المسلسل في التلفزيون مات المشاهدون جميعا. في الأخير علاء بالطبيعة ربح بالضربة القاضية. شفنا في برنامج حواري مشترك جديد على قناة حنبال السيد صاحبي يعطي رأي في موضوع روابط حماية الثورة. رابطات الثورة لا ينكر أحد أنها ساهمت في الثورة مساهمة كبيرة وحمت شوية شوية شوية. بودي الجمهور حقيقة، ملاحظة للتونسية، الجمهور يكون محايد. والله سي حسين هذم خاطينا، apparemment جايبينهم في كيرا. على الشقيقة حنبال رينا زاد هالأسبوع حوار ساخن وبناء أجراه الزميل سمير الوافي، واللي بالمناسبة كان لابس sport مش كالعادة، مع نجمة المجلس التأسيسي النائبة سونيا تومي. يجيبوني انا مع عادل امام، ولا هو عادل امام يجيبوا له سونيا تومي، هذا يتلقى الحضارات. اغمى علي، اغمى علي، هيا هيا. حتى رئيس تركيا. قابلت رئيس تركيا أنت؟ وتصورت معاه وطلعت صورة اليوم في تركيا كاملة. نندبهم. Pas du tout, du tout pas. Du tout pas. Pas du tout. Des primes d'un autre. Mais ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. نمروا للسيد الرئيس، واللي ما فلتش حتى مناسبة باش يخزر الفوق فوق. نختموا بفنانة الثورة آمال المثلوثي، واللي بعد غياب رجعت بأغاني ولات حديث الشارع. قتل حار شكري قتل الموت والحاكم والحاكم والحاكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.